أس بدا هضر هضر ويد. السلام عليكم، كي دايرين لاباس؟ فيديو جديد غادي ندير لكم واحد الحشيش كل صوت زوين. حنا نبداو. المهم بركة الله غادي نتمنى ديروا لايك وسبسكرايب والكومنت وشي كومونتير يكون زوين واشتركوا بالقناه لو كنتم تشتركوا. واسمحوا لي على التطويله بزاف لاني ما عنديش المشتركين بزاف، واخا كنت نحاول باش يوليو نجي. ما تنساوش انا امنيتي نوصل ل1000 مشترك. يلا نبداو. ملي غادي نستعدوا غادي نرجع لكم. هوني مرحبا باللي درته منك بزاف ولا نسيتي منك بزاف اللي صوت واعر في الاغاني. وما تنساوش لايك سبسكرايب وتابونوا معنا. هذا ماشي قناتي انايا قناتي سير قناتي. اجي انا عبدو فلوق، انا بين صبري قناه ولكن واخا ابونا ما عندوش. شنو بغيتي تكتب القناه؟ ادم ادم باش تابونا عندك. المهم ما عرفتش. واخيرا بحال ما فكرتش شنو بغيتي تكتب. ادم فلوق. ما نساوش تابونا عندي في القناه، راه يلا جبت فيها فيديو واحد ولكن هو باقي ما فهمش. يلا بنصوب عليه دابا. يلا بنا نديرو ليها السينماتيك عاد بنصيفطها. وسيكتبوا ادم فلوق عاد يخرج لكم الفيديو. ما تنساوش تابونوا فيه. دير التصويره. لا هز داك الميكرو. المهم اش ما درت التصويره. المهم احنا غادي نبداو. وعاد ديروا لايك، عقلوا عليا باش تمشيو تلقاوني راه في التصويره تما. جبدوها وديروا لايك. بغيت داك الفيديو يوصل 80,000 لايك. المهم غادي نبداو تحت، غادي نرجع لكم. وبعد ما رجعنا لكم دابا نبداو التحدي. ما تنساوش لايك كما قلنا لكم في اول الفيديو. ما تنساوش لايك سبسكرايب. احنا غادي نبداو. يلا غادي نرجع لكم. ليتس جو. كنسولك اشنو بغيتي تغني؟ صلاح الصافي. انت عاد تقول لي انساي ولا كذا انت أتوشي خندو مصاري قتلوا باللي يا داري. بغا تسوق بالفيراري والفالكون دوزو في الطاري. مسكين كيقول ما على باليش حيت عندو يلقى الباشيش. باغا تفطح باغا تعيش دايرالو كيشي كانش. عشيري بلا ما تبغيها هكا تبغي اللي بكيها. كتخرجلو مع الغاشي كل ليل فين كتمشي. ما بغات ادي بطاناشي بحلو بنسى تاكلو كلشي. ولا عياقة شحال خطيرة حاسة بروحها شاكيرة. بزاف قالوا لي باش نساك حسدوني انايا معاه ديري انا راه القلب بغاك. راك باقي ديما ببالي وبغاك عمري تولي ديالي. تشي مخلوق ما على بالي توحشت نجي لعندك نسالي. يلا هو هذا الفيديو. ودابا باقي نغني انا انساي. قولوا لي في الكومنتير كي جاي صوتي. راه باقي مستعي وغني. دوك الكاميرا قبل الكاميرا. اسمع. انا كنت عارف من الاول مش هنطول. انا عارفها غنجرب راسي. نعيش بلا بيك خليك ناسي انساي انا ماشي ليك. يلا باي انساي. يلا باي انا ماشي ليك. يلا باي. المهم غنسالي الاغنيه من غادي نبداو طين داكشي الخندان. انا بو داكشي غادي نجي لكم. المهم كما تشوفوا الصوت احسن من صوتي. ومن بعد ما رجعنا لكم دابا هو ياكل واحد فلفله حمراء حاره حاره. احلى. لا ماشي الفلفله السودانيه. تنزل جيبو. ومن بعد الدراري بيجيب السودانيه بلاتي دغيا. هو يجي دابا تنتسناو يجيب السودانيه ياكلها.
دابا يجي ياكل السودانيه او يمشي يجيبها هكا تلصق ليه الحاره في فمو. ولا الدراري نقطع لك الفيديو بما جا. المهم الدراري انا ليك باقي ما جا نوريكم خرفة العيد نتاعنا، واخا كاع ما تيبان لكم والو ولكن عطيه نطح. ياجي الدراري قربت لها نطحني. ها المهم الدراري نقدر كاع ما شفتوه. المهم وريتو لكم اصلا هو كاع ما تيبان. المهم وريتو لكم هذا هو خروف العيد. احنا نتاع ها هاني طال طلع السودانيه طلع ودي طلع. هاي باش تشوفوا. وريتهم خروف كربون طحناهم سخون. شكون طحنين تاكل 2 معالق السودانيه. 2 معلقة. معلقه فك في الفيديو بالله. لا جا الدراري كول جلس بعدا ريح صورني باش تنك. هز معلقه عمر غرق. لا بحال هكا. لا شتي دابا هكا دابا نصب من هاي السودانية. يلا المعلقة الأولى. لا الدراري كان تجيك نقطه ويقول لك كمل دابا بحال هكا نجيب من الآخر. لا تنفلك أنايا. اجا الدراري بلا ما عمر ليه المعلقه كلها. المهم الدراري غرقنا ليه وري المعلقه. هو ياكلها كل باقي بسم الله. الإيمان من الإسلام والإسلام من الإيمان. بسم الله. صرات هي تاكل ضعيف وما مسخوط كل دغيا. المعلقة الثانية. سخون مزيان. هكا تجي ريحة السودانية. الحمد لله. أيوه هكا صاحبي دا ضعيف. ما كاين محسن السودانية. اجي وريهم الخروف. ها هو خروف العيد. ماما الدراري واخا كاع ما يبان لكم لا جي غنديرو ليه واحد التحدي الدراري غنبقاو نعصبو فيه. شوفوا دابا نضحك. هذا هو يضحك. دربع يلا نجرب صافي كلميني. بس الدراري ما تسماش حقرب عليه. الدراري انا راه صوتي شويه اخر. المهم باش ما نتسماش حقرت عليه. الرجوله منذ الطفوله. علاجك واخا هكاك